السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب حبايبي تكونوا بخير، وحشتوني كتير، بحبكم في الله، لا اله الا الله. النهارده هتكلم معاكم كنصيحة من ام لبناتها. بصوا حبايبي، الأطعمة دي لو احنا كلناها أثناء الدورة، ده سبب من أسباب عدم خروج البويضة. ده سبب من أسباب عدم خروج البويضة وعدم حدوث حمل. وعدم حدوث حملك. صلوا كده على الحبيب عليه أفضل الصلاة والسلام. يا حبيبي يا رسول الله، وزيدوا صلاة على الحبيب. حاولوا كمان بالاستغفار. بصوا حبايبي، انا قلت لكم عشان يحصل تلقيح البويضه لازم تمشي على نظام صحي كويس. انا هقول لك النظام اللي مش كويس، اللي كلكم بتحبوه وبتتجهوا اليه، وده اول حاجه الأطعمة المصنعة. الأطعمة المصنعة اللي هي بتبقى ايه بقى؟ اللي هي بتبقى ضاره للجسم، طبعا ما فيهاش اي فايده. زي ايه؟ اللحوم بقى، اللي هي الهردوج والبردوج الحاجات اللي بتبقى فيها دي بتنفخ الجسم على الفاضي، وكمان بتبقى فيها نسبة ملح كتيرة. زي السوسي والهردوج والهمبرجر، الحاجات اللي بتتصنع بره. انا ممكن اعمل همبرجر في البيت، ممكن اعمل حاجة تحت ايدي تبقى حلوة ونضيفة. طبعا الحلويات، يعني بتبقي بتحبي عندك رغبة في تناول الحلويات، عايزة تاكلي حلويات. طبعا ان احنا ناكل حلويات دي ضاره. اتناول بقى إيه؟ انت جسمك محتاج سكريات، فانت ده السكريات، الحلويات دي بتبقى فيها سكريات صناعيه. انا ممكن اتناول فاكهه، يعني بدل ما اكل الحلويات دي، بدل ما اتجه بقى للسكريات اللي بجسمي في عنده رغبه فيها، من خلالها ممكن اخد الفواكه، اكل الفاكهه دي هتفيدني مش هتضرني، بالعكس. لكن حلويات والحاجات المصنعه فيها حلويات كتير جدا، دي بتعمل انتفاخات، وبتعمل كمان غازات، وبتخلي في تعب عندك، يعني كمان بتعمل تكيسات. دي بتعمل تكيسات. طبعا الأطعمة اللي هي المقلية، الحاجات المقلية، ودي طبعا انا نصحتكم منها كتيرة، اللي هي البطاطس المحمرة، الدواجن المقلية، الحاجات اللي بتبقى مشبعة دي بالزيت دي ومقليات، ده طبعا غلط. ده برضو بتساعد على التكيس، ودي بشكل يعني طبيعي. اللي بتدور على حمل ما تفكرش في الحاجات دي، لانها مش هتنفع، دي هتضر. دي هتضر طبعا. وقلت قبل كده المعجنات والمخبوزات. يعني انا بقى لما هاكل بقى دي بتساعد بقى المعجنات، وهقول لك بتعمل ايه. بتعمل انتفاخات وتقلصات في البطن، يعني زي البيتزا بقى والكحك والبسكويت والبقسماط والكرواسون والباتيه. وطبعا كمان بيبقى فيها كمية كبيرة، في منها فيها سكريات، وفي منها فيها املاح. وطبعا دي اللي بتساعد على ان انتي برضو عندك تكيس. طبعا الاطعمة اللي بتبقى حارة زيادة عن اللزوم، يعني الاطعمة اللي بتبقى حارة دي بتعمل تعب في المعدة، يعني بتعملك كمان اضطرابات في معدتك، يعني مش بتساعدك على الحمل، بالعكس. طبعا الاطعمة اللي بتبقى غنية او بالاملاح برضو دي، يعني دي بتعمل احتباس في المية، يعني بتحبس لك المية وبتعمل عندك انتفاخات. وبرضو ده بيزيد ده أثناء الدورة بيحصل عندك تعب، وبتلاقي عندك كده كمية كبيرة من الملح، وبتلاقي بعد الدورة بتلاقي عندك حرقان وتعب. الأطعمة اللي بتبقى غنية بالأملاح دي. وكمان القهوة، الناس اللي بتحب تشرب قهوة دايما، دي بتحتبس المية برضو في الجسم، وبتعمل لك اضطرابات في الجهاز الهضمي. وطبعا ده بتبقى فيها كمان من اعراض الاشعاع في الدوره، بتبقى في الاضطرابات عندك اثناء الدوره، بتحس كده ان انت ممكن يبقى عندك امساك او عندك اسهال. طبعا ده ما ينفعش، ولا في الدوره ولا غير الدوره، بيعمل لك كمان تقلصات. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب حبايبي تكونوا بخير، وحشتوني كتير، بحبكم. كمان القهوة حبايبي، يعني دي بتعمل احتباس في المية، وبتعمل انتفاخات، وبتعمل اضطرابات في المعدة، وكمان يعني يعني تناولها أثناء الدورة ده بيؤدي إلى إيه؟ الانتفاخات وتقلصات في البطن. طبعا ما انصحكوش بالقهوة، لأنها أصلا كمان بتأخر الحمل. طبعا اللحوم اللي هي بتبقى اللحوم الحمراء، اللي هي فيها ايه؟ دهون، اللي بتبقى فيها دهون مشبعة، دي برضو مش بتساعدك، بالعكس دي بتساعد كمان ان بيبقى فيه آه يعني اللحوم الحمراء قوي دي، يعني زي الكبدة مثلا، دي ما ينفعش ناكلها اثناء الدورة، لانها بتزود كمية الدم.
يعني الكبدة أثناء الدورة زي أول في شهور الحمل ما ينفعش تاكل كبدة، برضو أثناء الدورة ما ينفعش تاكل كبدة ولحمة حمراء، لأنها بتعمل تدفق في الدم، يعني بتعمل تدفق الدم في الرحم، فبتنزل عليك الدورة بكمية كبيرة. طبعا الأطعمة اللي هي بقى اللي هي فيها في ناس بتبقى عندها حساسية أثناء الدورة مثلا من شرب اللبن، فتجنبيه أثناء الدورة، تبعدي عنه. طبعا الأطعمة اللي أنصحك تاخديها بقى، نشرب الحاجات الدافية، يعني نحاول إن احنا نشرب حاجات دافية، ناكل خضروات، ناكل فواكه، ناكل سمك، ناكل دواجن، نشرب اللبن، الزبادي، الشوكولاتة الداكنة، الشوكولاتة اللي بتكون غامقة، المكسرات، العدس، الفاصوليا، بذور الشيا قلت لكم كذا مرة حلوة جدا جدا جدا، وكمان بذور الكتان، وبذور الكتان كمان يا حبايبي حلوة جدا. طبعا انت هتلاقوني منزلة الوصفات دي موجودة في القناة دي عشان تساعدك على تنشيط المبايض، عشان تشيلك التكيسات. وطبعا كتير جدا في القناة استخدموا الوصفات دي وحصل عندهم حمل، ده بتستخدميها في منها أثناء الدورة وفي منها بعد الدورة. طبعا الجنزبيل حلو جدا، مشروب حلو جدا جدا أثناء الدورة وبعد الدورة، ده بينشط المبايض وكمان بيساعد على ترقيق جدار البويضة. وطبعا قلت لكم البقوليات والزبادي، هقول لكم الزبادي 100 مرة، والموز والبيض، ده عشان تنشطي عندك المبايض وتساعدي نفسك على الحمل. ما انا لو باكل بقى الحاجات اللي على طول، الأطعمة اللي هي بقى ما بتساعدنيش، بالعكس بتخسرني وبتخلي البويضة حجمها. وطبعا ممكن ناكل البروكلي، ناكل الحاجات اللي هي تنشط المبيض، مش ناخد الحاجات اللي هي تخلي تأخر اللي عندنا في الحمل. طبعا الأطعمة دي يا حبايبي لازم أثناء الدورة نبتعد عنها، وبعد الدورة كمان عشان يحصل ناكل الأسماك، أسماك حلوة، كتري من الفواكه، كتري من الدواجن، يعني الصدر، كتري من الحاجات اللي تنشط عندك. طبعا اللحمة ما تبقاش اللحمة بعد الطهارة من الدورة، كلي لحمة براحتك، لكن أثناء الدورة الكبدة ما ينفعش، الكبدة يا بنات أثناء الدورة دي، لأنها بتحفز إن ينزل كمية دورة كتيرة. طبعا ممكن نشرب بقى الجنزبيل زي ما انا قلت لكم، البقدونس حلو جدا، كمان البردقوش، المرمرية، القرفة، الحاجات دي بتعلي هرمون الاستروجين، فبتساعدك بتحفز الرحم ان هو البويضات تنشط، وهيساعدك على نزول اكتر من بويضة. يعني الجنزبيل، البقدونس لو انت شربتيه كمان، البقدونس حلو جدا، بيمنع التقلصات وبيشيل هرمون الحليب والتكيسات. فهمتوني يا حبايبي؟ اقول لكم السلام عليكم ورحمة الله.